المشاهدين ديالي الزوينين الفنين، اهلا وسهلا بكم. كاين اللي دخل الوطن، كاين اللي خرج الوطن. ندير معكم واحد الحليوه ديال الهلال، انا سميتو ديال المقادير ديال الكانيط، بسيطة جد بسيطة. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الجنجلان، عندي السكر glacé، عندي الزبدة جوج معالق كبار، عندي القشرة ديال الليمون ديال ماندارين، عندي معلقه صغيرة ديال النافع، كاس ديال الزيت، دقيق خلاص النوع الممتاز، 3 د البيضات، خمارة الكاطو، واحد دانون تاع الباني. نشاركها معكم، بسيطة جد بسيطة. دوز اتاي كتحط في ال goûter هكا ولا الدراري الصغار ولا. دابا داك المقادير ها هما خلطتهم مع بعضياتهم، تنسجموا مزيان داك الزبدة والبيض والسكر glace، قشرة الحامض، الجنجلان، النافع. المهم خلطتهم مزيان تنسجموا مع بعضياتهم. ودابا غادي ندير الدقيق على حسب الخليط، ما كانش العبار، الدقيق على حسب اللي هزلك هادشي اللي هنايا. وخمارة الكاطو الوزن 8 غرام، حليوه بسيطة اخوتي كنشاركها معكم. دابا هو الخليط كيجي فتي بحال العجينة ديال الصابلي. دابا غادي ندير واحد الميكه من التحت وندير وحده من الفوق ونضرب بالدلاك، طلقوا بالدلاك مزيان. دابا هي داك العجينة ديال الحليوه ديالي طلقتها بالدلاك، وغادي نقطعها بالكاس على الشكل ديال الهلال ونستفها في اللاطه وندهنها بصفر البيض وندردر عليها الجنجلان. دابا هو داك الدوازاتين تاعي انا قطعته دابا ودرت له صفار البيض ودردرت. دابا هي داك الحليوه ديالي. هي طابت كنشاركها معكم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم يا ربي. كتجي فتية والله العظيم، كتجي هشيشه كتذوب غير بوحدها. هذا كتجي كتفرتتها غير بوحدها. كنتمنى تجربوها. دابا عندي الضو ناقص انا في الكوزينة، داكشي علاش كيجينيش التصوير هو هذاك. هي كتجي كبيرة شوية ماشي صغيرة. دابا هو داك الدواز اتاي ديالي انا شفتو كنشاركو معاكم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم. كيجي خفيف وهشيش زوين، كيجي فتي على الكانيط حيت فيه الزبدة.